هضري حاجه. 220. هي الحاجه كي سموك؟ انا بوهروه. واه، وين تسكني الحاجه؟ وين تسكني؟ بوهروه. توجد. وين تسكني؟ وين تسكني؟ تطوان. تطوان. عند انت AADL 1؟ AADL 1. وخرجت في القائمه. واو. هي شنو هي المشكله تاعك؟ راهم يقولوا لنا 70 عام 220 مليون، و220 مليون احنا منين نجيبوها؟ والحاله اللي رانا ساكنه فيها كي دايره ورانا مغبنوا، عندنا المرض mental، عندنا معوق. في الدار معوق والله لا. شحال في عمرك حاجه؟ شحال؟ عندنا 70. قالوا لك لازم تخلصيها complet. وقالوا لك هيا ورانا نتحجوا العنايه من العباد الصالحين. صح، شحال كتطلبي درك من ال AADL؟ نحوسوا العنايه، زعما نحوسوا يساعدونا نخلصوا بالتقسيط بشويه بشويه نكملوها. مادام راني حيه نكملها لكم، ما نكملهاش. واو، ديري ما كملتهاش يدوها. كون ما نكملهاش. يدوها عندهم الصوالح عندهم، كي يشوفوا اللي ما كملناش يبلعوها ويدوها. ايوا. ايوا. ايوا ولدي، الله يخلي لي وليدي.